السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير، احوالكم واموركم مزيانه. فيديو جديد البنات ونهار جديد، نتمنى من الله عز وجل الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. سقسيكم البنات كيفاش ماشيين مع رمضان، كيفاش ماشيين مع العبادات ديالكم، فين وصلتوا في القران الكريم. نتمنى من الله عز وجل انكم تخليو لي تعاليق. قبل ما ننسى غادي نقول اي وحده فيكم صادفت قناتي اول مره، حبيبتي اشتركي فعلي الجرس باش هكذا توصلي دائما بالجديد. لايكات ديالكم والكومنتات ديالكم الرائعه راهما كيفرحوني بزاف بزاف. اليوم غادي يكون واحد الفيديو اللي هو متنوع ما بين الشقه والتحفيز والتنظيم، وزد على ذلك همسه، وزد على ذلك واحد التحليه ولا وصفه للسحور اللي غادي ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم بزاف بزاف. اول حاجه غادي نبدا بها هي انني غادي نبارطاجي معكم هذا القميص ولا هذا القفيطن اللي كنت بارطاجيته معكم هذه واحد اليومين في الانستغرام، وجاوني عليه بزاف بزاف ديال التساؤلات وبزاف ديال الميساجات. اختي سهام بغينا نشوفوه كامل، عملوا في لا فيديو. صراحه كنت اكتفيت انني غادي ننزل لكم فقط في الانستغرام، ولكن ملي كان اللي بقى الالحاح ديال البنات طبعا ما غاديش نرد في وجهكم، وها هو البنات غادي نوريه لكم على بركه الله. البنات اللي باقي ما انضموش للانستغرام باش هكذا ما يشوفوش ستوريات، انا بغيتكم كاملين تشوفوا ستوريات ديالي البنات. مرحبا بكم في الانستغرام ديالي، غادي تجبروه في اول تعليق وفي صندوق الوصف ان شاء الله. المهم بالنسبه لهاد القميص البنات، انا صراحه كنت خدمته رمضان الكريم، ولكن عجبني، جاتني في الصاله ديالو رائعه. جا غزيول، جا متيول، باقي خصو غير واحد البليغه في الدوغي، وواحد هادوك اللي كيشمروا اليديدات البنات، ما عرفتش الصراحه اسمهم. المهم هادوك بغيتهم حتى هما في الدوغي ان شاء الله يا ربي، وغادي نخليه للعيد اذا كنا طبعا من اهل الدنيا ان شاء الله. مهم البنات جا هكذا عامر بهذوك لي زيست خاص غير هنا، يعني في الجهه ديال العنق، وجا مخدوم نص طوق بالدوغي، مشدود من تحت، فتيحات في الجنيبات، واليدين عاود مخدومين بالسفيفه بالدوغي. يعني جا سامبل وخفيف، ولكن عملي انك تدور به في الدار، ما غاديش يقنطك، وصراحه متيول يعني ملي تلبس عطى رونق جميل جدا جدا جدا. يعني واخا هنا ما عرفتش واش غادي يبان لكم بحال اللي بان لي انا ملي لبسته. والبنات اللي سقساوني عند من خيطته، البنات خيطوا عند السيده اللي خيطت عندها جليبات العيد، باقي ما وجدوش ان شاء الله يا ربي غير يوجدوا نبارطاجيهم معكم. شنو سميتو، ماشي جلابات ديال العيد. عند ساره وساميه امغار اللي بارطاجيتهم معكم، والبنات اللي باقي مهتمين غادي نخلي لكم ان شاء الله المعلومات كامله في صندوق الوصف. من بعد البنات على بركه الله نوضت هكذا باش نجمع الطاوله ديال الفطور. بالنسبه للطاوله ديال الفطور او النظام، راه نصف العمل في المنزل البنات. يعني ملي كتكون كل وحده منظمه دارها على الطريقه ديالها وعلى القدره ديالها، حيت كل وحده والطاقه الاستيعابيه ديالها والطاقه ديالها كيفاش تقدر تتعامل مع الاشغال المنزليه. بالنسبه لي انا ملي كنفطر كنجلس نرتاح، كنمشيو ناديو صلاه العشاء مع صلاه التراويح، كنصليو، ومن بعد عاد كنوض على بركه الله ندخل وليداتي ينعسوا، عاد نوض انني ندور في الدار. هذه جاتني طريقه عمليه بالنسبه لرمضان، حسيت فيها بالراحه، يعني ماشيه مرتاحه ولله الحمد. يعني كل وحده غادي تعرف النظام ديال البيت ديالها، وحبذا لو اننا نعملوا هاد الاشغال حتى ينعسوا الاطفال، باش هكذا نعطيوهم حتى هما وقت ونجلسوا معهم ونقراو لهم مثلا قصه اثناء النوم ديالهم الى اخر ذلك. هنا على بركه الله جمعت الطاوله، ديت كلشي للمطبخ، وغادي ندور واحد الدويره بالسيجور. هذا نظام البنات كيخليني انني نصبح غدا مرتاحه. يعني ملي كنوض في الصباح ما كنجبرش عندي الاشغال متراكمه، ما كنجبرش هكذا السيجور مرون، ما كنجبرش الصالامونجي حتى هي مرونه، الفوتات في الارض الى اخر ذلك. يعني كنحاول نادي واحد شويه ديال الاشغال المنزليه في هاد الساعه من الليل، يعني ماشي بزاف ديال الوقت، ماشي بزاف حيتاش ما نقدرش نرهق راسي اكثر. يعني كنرهقوا راسنا بالنهار ونزيدوا نرهقوا راسنا بالليل، ما يمكنش. يعني كنعطي فقط واحد نصف ساعه او ساعه الا ربع، وكنكون الحمد لله والشكر لله ساليت هادو الاشغال المنزليه. البنات كل وحده فينا بغات تكون ناجحه في البيت ديالها وتكون ناجحه كربة بيت، خصها تبدا اول حاجه بالصبر، توكل على الصبر وتوكل على الله عز وجل. الصبر اول حاجه، من موراها كيجي التنظيم، كيجي نتينا خصك تكون انسانه شاطره. ما تخليش راسك حتى ترهق نفسك، واذا رهقتي نفسك كون متاكده انك ما غاديش تنجح. علاش؟ حيت هكذا النفسيه ديالك غادي تبقى خدامه وغادي تعيا دغيا دغيا. اذا حاول ما امكن انك دائما دائما تعمل برنامج يومي للمنزل ديالك. شحال من وحده كتجي عندي الانستغرام كتقول لي اختي سهام انا عييت صافي ما قادراش انني نزيد، كنقول لك لا اختي،
حبيتي يمكن لك انك تزيد. واذا جلستي مع راسك وعطيتي وقت لنفسك وفكرتي وقلتي انا غادي نتغير اليوم، غادي نتغير اليوم، غادي نبقى نخدم بورقه وقلم. دائما النظام نصف الحياه، النظام راه نصف الحياه البنات. شحال ما نظمتي نهارك وشحال ما قلتي انا في هاد الساعه غادي نعمل هادو الاشياء، وغدا ان شاء الله واذا كنا من اهل الدنيا غادي نعمل عاود هادو الاشياء، كون متاكده انك غادي ترتاح اختي، كون على يقين انك غادي ترتاح وغادي تعطي في هذاك المنزل ديالك. ودائما في هذاك النهار كامل خصص وقت لراسك، حيت اذا خصصتي الوقت لراسك غادي تكون انسانه ناجحه. اذا ما خصصتيش وقت لراسك ما غاديش تنجح في اليوميات ديالك نهائيا. هنا على بركة الله غادي من بعد ما ساليت جمعت السيجور ديالي هكذا، عطرت شعلت هذيك المبخره ديال الشمع وخليت المنزل ديالي تعطر. الحمد لله والشكر لله ساليت بعض الاشغال اللي غدا غادي يكونوا خفافوا عليا. طبعا قبل من هادشي كامل كنكون عملت برنامج ديال غدا شنو غادي نوجد الفطوري، العبادات ما نساوش البنات، العبادات ما نساوهمش، هادوك هما اهم حاجه اللي كنوصيكم عليها قبل المطبخ. حيت قراءه القران راه نكونوا متاكدين اننا اذا ما ساليناش هذاك 60 حزب دابا في رمضان راه ما نكونوش ناجحات. كونوا متاكدين حاولوا ما امكن اننا نساليو 60 حزب ونعاودوه، علاش لا نعاودوه نختموه 2 مرات في هذا رمضان الكريم، كل وحده فينا تشوف الطريقه اللي غادي توالمو. هنا على بركه الله البنات عملت نصف لتر ديال الحليب، عملت فيه قشور ديال الحامضه، الليمونه القشور ديالها. هنا عملت 2 ديال ديال البيضه، عملت ساشي ديال الفاني. هنا غادي نعمل 2 معالق ديال السكر. هذه واحد التحليه البنات رائعه رائعه رائعه، تحليه اسبانيه. كتجي غزاله غزاله غزاله، انا متاكده بلي غادي تعجبكم. جربوها البنات اليوم، وجدوها لصحوركم وبارطاجيوها معايا في الانستغرام كما العاده، وغادي تعجبكم بزاف بزاف. كيف ما عجبكم التحليات اخرين غادي تعجبكم حتى هذه. هنا البنات عملت ملعقه 2 ملاعق كبيره ممتلئه ديال كريم باتيسير. يمكن لكم تعملوا المايزينا نفس لوغو نفس كل شيء، انا فقط ما عنديش المايزينا تسالات، يعني بقات غير كريم باتيسير هي اللي خدمت بها. من بعد غادي نجانس هاد المكونات مزيان مع بعضيتها. غادي نضيف واحد الكميه من هذاك الحليب. علاش هذه الطريقه؟ باش كنضمنوا ان هذاك المايزينا ديالنا او الكريم باتيسير ما كتكورش في الحليب وما كتجيش مكتله. هذه البنات واحد التحليه شماليه احنا معروفين بها هنا في الشمال كنعملوها. صراحه نسيت ناتياس كيعملوها الاسبان، ولكن حتى حنا معروفين بها حنا في طنجه. كتعجبنا بزاف كنعملوها كناكلوها برا، وقلت ضروري ما نبارطاجيوها مع البنات باش هكذا ان شاء الله يا ربي يجربوها. من بعد ما جانست هذوك المكونات مزيان مع بعضيتهم غادي ندي هذاك الحليب فوق النار يدفى مع ديك 2 قشور ديال الحامض. واذا عندكم البنات عويد ديال القرفه عملوه حتى هو كيعطي مذاق رائع رائع رائع. انا ما عنديش عويدات ديال القرفه، وطبعا كنتفاداهم حيتاش الابن ديالي ما كيبغيش ياكل هذه التحليه ملي كيكون فيها المذاق ديال القرفه. من بعد ما كيدفى هذاك الحليب كنبقاو نضيفوا ديك الزلافه اللي عندنا فيها المايزينا ولا الكريم باتيسير والسكر والفاني والصفار ديال البيض، وغادي نبقى نجانس هاد المكونات مع التحريك المستمر حتى نحس بهذيك التحليه ديالي بدات كتخطر، ماشي تقصح غير بدات كتخطر. صافي هنا على بركه الله جبت هادو ديال الطويجنات ديال التراب، حيت صراحه هاد التحليه كتجي احسن بكثير في هاد الطويجنات غير شكلا ونفسيا كتجي في هاد الطويجنات احسن. ولكن يمكن لكم تعملوها في هادوك الطويجنات ديال الزاج عادي ولا كويسات ديال الزاج عادي. زولت هذاك القشور ديال الحامض وغادي نكب هاد التحليه. غادي تبان لكم راها بدات كتقل واحد شويه، يعني ما خصكمش تخليوها حتى تكاتف مزيان وتجمع راسها. اون فوا تبدا تقل غير واحد شويه صافي غادي توضعوها هكذا في الكؤوس ديالكم اولا في هاد الطويجنات ديالكم اولا الى اخر ذلك. كل وحده فينا فين يمكن انها تعملها. هنا من بعد ذلك غادي نعمل كل وحده نعمل فيها حبه ديال البسكويت هكذا للتزيين، وكيجي المنظر ديالها جميل وهكذا كتخدم هذه التحليه هذه. من بعد غادي نضيف واحد رشيشه ديال القرفه، ما غاديش نضيف الكاملين حيت الابن ديالي ما كيبغيش المذاق ديال القرفه، فقط غادي نضيف لجوج طويجنات هكذا القرفه. وهاد التحليه ديالي واجده البنات ونتمنى انكم تجربوها، ما تبخلوش عليها، ما فيهاش بزاف ديال المكونات، سهله اقتصاديه
لكن مذاقه رائع رائع رائع. عودتكم انني يا البنات نعمل حاجه بسيطه كيف ما كنعملها نداري كنبارطاجيها معكم، يعني كيف ما كنشوف هذيك الحاجه انا قادره انني نعملها كنبارطاجيها معكم باش حتى نتوما تقدروا تعملوها. حاجه بسيطه لكن في الاخير كتكون النتيجه مرضيه ومذاق جميل بزاف بزاف. قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طهر قطرات هنا البنات خليت التحليه ديالي هكذا تطفى فوق البوطاجي وجيت على بركه الله نغسل هاد الاواني. وبغيت نكمل معكم الموضوع ديالنا هو اننا نكونوا سيدات ناجحات. هضرنا على الاشياء اللي يمكن اننا نعملوها في البيوت ديالنا باش نكونوا ناجحين، ولكن نسينا واحد الجانب النفسي ديال كل سيده. كل سيده خصها تكون تايقه في راسها، خصها تكون كتحب راسها، خصها تكون دائما امام الغير هي دائما راضيه على راسها. دائما نقول لك اختي رضى على راسك، وهذوك الناس اللي دايرين بك اللي باغيين انهم يطيحوا بك او باغيين انهم يبينوك انسانه ضعيفه، بين لهم بانك انسانه قويه. ولو تكون من داخل ديالك ضعيفه بين انك قويه وغادي تشوف رده الفعل ديال هذوك الناس. دائما السيده اللي ناجحه هي اللي صاحبه كلمه، صاحبه الكلمه ديالها، يعني هي اللي كتحكم في القرارات ديالها، ما كيتحكم فيها حتى شي واحد اخر. ما كتحكمش فيها جارتها، بنت خالتها، عمتها الى اخر ذلك. كتحكم هي في راسها وكتكون عاطيه قيمه لنفسها مع الناس. هنا البنات غادي نوصيكم انكم ما تنساوش الماء في الشهر الفضيل، حيت اذا نسينا الماء البنات البشره ديالنا كتنشف، الجسم ديالنا كينشف، وزيد على ذلك ان الداخل ديال الجسم ديالنا هو اللي اكثر فاكثر كيتضرر. اذا حاولوا ما امكن انكم في هذا الشهر الفضيل كل وحده فينا غير تفطر تعمل واحد القريعه ديال الماء ديال لتر ونص وتبقى تشرب منه باش ما تنساهاش، حيت بزاف ديال الناس اللي كينساو الماء في هذا الشهر الفضيل ومن بعد كيضروا جسمي، يعني الجسم ديالهم كيضر، كيجيهم مثلا شي مرض كيبداو يحرقوهم الكلاوي اولا كيجيهم التهابات في المسالك البوليه الى اخر ذلك. واكثريه النساء يعني معرضين لهاد الالتهابات بزاف، والماء كيخفف هاد الالتهابات بزاف يعني في شهر رمضان الكريم. حبذا لو اننا ما نساوش الماء البنات. وحتى البشره راها كتضرر بزاف، كتشوف واحد البشره اللي هي شاحبه كتحس بها عيانه مرهقه، وهذا كامل من الماء، حيت الماء كيروي البنات الجسم ديالنا. هنا عملت التحليه ديالي تبرد الحمد لله والشكر لله، ساليت من المطبخ على بركه الله غادي نمشي باش نعتني براسي. ماشي شهر الفضيل وصافي ننسى راسي. دائما كنقول لكم هذيك النص ساعه ولا ربع ساعه 15 دقيقه 20 دقيقه 30 دقيقه اللي قادره تعطي لنفسك عطيها. يعني هنا انا ما غاديش تدي مني حتى 15 دقيقه. البنات ما نساوش راسنا، دائما نفسنا قبل كل شيء. حيتاش دائما كنقولوا ما يمكنش انني انا نتزين مثلا غير مثلا للزوج ديالي، لا ما يمكنش. وما يمكنش انني نتزين غير باش يشوفني واحد الانسان اخر انا مزيونه، لا ما يمكنش انني نتعطر باش غير يشوف فيا واحد الانسان او واحد الانسانه ريحه جميله، لا. دائما خصني نكون كنعمل هذوك الاشياء لنفسي الراسي، كنتعطر راسي، كنزين راسي، كنعتني بالوجه ديالي يعني بوجهي انا، ما كنعتنيش بالوجه ديال شي واحد اخر، بوجهي انا. هنا البنات غسلت وجهي، رشيت هذاك البخاخ ديال الورد المقطر ضروري هذاك باش كيطهر هكذا البشره ديالنا. ومن بعد غادي نستعمل الزيت ديال التين الشوكي وهذا الفونتوز هكذا اللي كنعمل به المساج. الزيت ديال التين الشوكي غني جدا بزاف ديال الفوائد، عنده غني بالاشياء اللي كيخليونا انهم يحاربوا التجاعيد ديال الوجه واكثريه تحت العين. وهكذا كتحس ملي كدهنوا، انا ملي كندهنوا بالليل البنات ونعمل هذاك الفونتوز المساج وكنمشي ننعس في الصباح، ملي كنوض كتحس بالبشره ديالك كتنفس وكتحس بالبشره ديالك انها رطبه جدا بحال البشره ديال لي بيبي مزيونه هكذا مجبده، محارب جدا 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 للتجاعيد. ولكن خصو يكون زيت زيت التين الشوكي الحقيقي يا البنات.
صافي البنات كيف ما شفتوا ما داتش مني بزاف ديال الوقت. اخر حاجه غادي نعملها هي يديداتي غادي ندهنو بالكريمه وغادي نمشي ننعس باش هكذا نوض ان شاء الله يا ربي لصحوري ونصلاتي وقراءه القران. هنا البنات غادي نقول لكم السلام عليكم، موعدنا في فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى من الله عز وجل ان لا فيديو ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم، استفدتوا منه، خديتوا منه بعض الافكار. نضرب لكم موعد في فيديو قادم، كنقول لكم مع السلامه، وما ننساش نقول لكم احبكم في الله، احبكم في الله، احبكم في الله. بسلامه البنات.